اليوم ان شاء الله غنشوفوا الكابل اللي تيسمح بانتقال لاليمونطاسيون التغذيه ما بين لو ترانسفورماتور ولا ما بين لو ترانسفورماتور لاليمونطاسيون ديكوباج ولا لاليمونطاسيون ديال لو ترانسبور نورمال في اتجاه الكاميرا. في نفس الوقت تينقل الداتا ما بين الكاميرا والدي في ار، ولا السينما ما بين الكاميرا والدي في ار، ولا ما بين الكاميرا والدخله ديال التيفي ديال التلفازه، لان تيمكن لينا الكاميرا نخدموها في التيفي ديريكت في الدخله ديال الفيديو. اذا هذا هو الكابل كوكسيال، فيه جوج ديال لي كابل كما تنشوفوا. هذا هو الكابل ديال لاليمونطاسيون، وهذا الكابل كوكسيال اللي غيدي لنا الاشاره الجيبيه ديال الفيديو، سينال فيديو. كابل لاليمونطاسيون بطبيعه الحال فيه دو فيل بليس و موان، روج نوار ولا حسب شوف شنو. اذا قبل ما نحلو غادي نركبو هاد المونشو ديال البي ان سي، وقبل منه الا عندنا مونشو بلاستيك باش يتغطى غنركبوه بحال هذا، ولا الا عندنا هاد المونشو تيرميك، هاد الكين تيرميك كما قلنا المونشو. نحلو هذا. اذا عندنا هنا الشبكه ديال الكواكسيال اللي هي نجمعوها، و تيخصها ما يكونش عندها حتى اتصال بالكونديكتور الداخلي اللي هو غينقل لنا الاشاره ديال الفيديو. اذا هذا هو الراس ديال الكونيكتور الداخلي اللي غنخليه جمعه. القياس اللي غادي ندير اذا هذا هو البانس. اذا غنجمعو نجمع مع الكونديكتور الداخلي هو هذا. اذا الشبكه ما خصها توصلش تبقى ايزولي على الكونديكتور ديال السينيال. اذا كما قلنا ركبنا هذا المونشو هذا، غنركبو هاد الشبكه تطلع فوق من هذا صافي. نرجعو المونشو ديالنا هذا. اذا كما تنشوفوا الموصل الداخلي هو بان ديال الاشاره. اذا غنجمعو هاد المونشو، المهمه ديالو ان غادي يجمع لينا الشبكه باش تكون عندنا موصليه جيده. قمنا بالعمليه الجمع ديالو. هيا اذا هاد المونشو جا الدور ديالو اللي تنركب هنا مع ديك الشبكه كلها تندخلها لداخل ديك بلاط الشيطه عندي. نركب عليها هاد المونشو هذا باش ميبقى باين والو. نقوم بتسخين هاد المونشو هذا، فهو كاين تيرميك تيتجمع اما بلا شو ولا بريكي الا ما عندكش هذا. تكون تشوفوا هو يتجمع. اذا كما تنشوفوا بقات عندنا دابا لاليمونطاسيون هي هذه كابل لاليمونطاسيون. هذا فيه دو فيل، هما جوج.
يمكن دينيديه باليد ولا ببانسا دينيدي. إلا عندك بانسا دينيدي حسن. إذا هنا إذا هادو هما لي كونديكتور. دابا حيدنا ليزولاسيون ديالهم، بقى عندنا الكونديكتور البليس و الموان. إذا انتبهوا هنا، لمن غنتبهوا هنايا غادي نركبو في شمال لأن هذا الاتجاه ديال الكاميرا. إذا هنا عندنا البليس الموان. إذا غنشوفو البليس غنركبو فيه روج أحمر، والموان غنركبو فيه الأسود اللي هو نوار. إذا البليس هو هذا، والموان هو هذا. إذا هاهما ركبناهم، هاد البليس ها الموان ركبناه. إذا واحد الجهة ها هي ركبناها مزيانة. إذا غنشوفو الجهة الثانية، إذا نفس الطريقة، إلا أن الجهة الثانية اللي جهة إلا عندنا اللي جهة الدي في ار تيركب فيها حتى هي البي ان سي اللي هو هذا، وتيركب فيها أما فيش فيمال إلا عندنا ان ترانسفورماتور بحال هذا اللي هو عنده فيش مال باش يمكننا ناليمونطيو الكاميرا ديالك. وتيمكننا إلا ما عندناش اليمونطاسيون كوليكتيف اللي فيها مثلا 4 تعطي اليمونطاسيون ديال 4 الكاميرات ولا ديال 5 ولا ديال 6، تيمكننا نستعملو ان ترانسفورماتور. مثلا عندنا الكاميرات لان الاقصيه فيهم تخدم ب 12 فولت، يمكننا نستعملو ان ترانسفورماتور اللي مهم فيه هو يكون لا طونسيتي لو كورون ديالو كبير، اي البيسونس ديالو يتحمل المجموع ديال الكاميرات اللي عندنا. اي مثلا عندنا هنايا ان ترانسفورماتور 12 فولت 3 امبير. كما تنعرفوا حنا الكاميرا ما تتعداش 500 ميلي امبير حتى ل 1 امبير. هنا هي غتكون قل من 1 امبير. اذا هذا ديال 12 فولت 3 امبير يمكن ليه يخدم لنا 3 ديال الكاميرات بطبيعه الحال على حساب الطول، لان لا طونسيتي ملي تتكون عندنا خلينا 1 امبير مثلا 50 متر ديال الكابل ماشي مشكل. اذا قل من 50 متر في 1 امبير مزيانه لينا. عندنا مسافه طويله قد ما كان عندنا لامبير كثر مزيان. بحال الا عندنا مسافه ديال 200 متر ولا شي حاجه هذيك ثاني حاجه اخرى. اذا ملي تكون عندنا مسافه ديال قل من 100 متر يمكننا نحسبوا ان امبير لشاك كاميرا باش يبقى لينا لو ترونسبو مزيان ويكون لان بالخطا تيكون الكونديكتور اللي غادي يدي لاليمونطاسيون ماشي بون كونديكتور. في الديتاي تكنيك الا دخلنا في الكونديكتور غادي نقولوا مثلا لا دونسيتي دو كورون في شاك مليمتر كاري ماشي هي لا دونسيتي دو كورون في شاك مليمتر كاري ديال واحد اللي عنده جوده جيده. اذا على حسب النوعيه ديال الكابل، الا عندنا كابل مزيان ما غيديش لنا ان ريزيستونس ان شيت دو طونسيون على حساب الطول ديالو، فهذاك الشيء علاش نخليو 1 امبير. لان الكاميرا دي مثلا تاخذ غير 500 ملي امبير، اي النص ديال 1 امبير، لو ماكسيموم ديالها غتاخذ هادشي. وتيمكن لكم تاكدوا من لا طونسيتي ديال الكاميرا، ولكن ديما تتخليو كثر منها في لا طونسيتي اللي عندكم. ولكن الاغلبيه ما غيفوتش 500 ملي امبير في الكاميرات اللي هما انالوجيك عاديين. والكاميرات الاكثريه فيهم تيستعملوا لاليمونطاسيون 12 فولت. غنشوفوا هذا الثاني. صبقوا الكابل عندنا جوج حالات. الا كنا غنركبوا غير الكابل، عندنا مثلا هاد لي كابل هادو مقطوعين، خصنا نحاولوا نتاكدوا من البليس والموا الا كان الكابل مقطوع وغادي نلاقيوه مع الكابل هنا غنديروا ليه غير كونيكتور نلاقيوه مع الكابل الاخر. خصنا نتاكدوا من الكابل من لاليمونطاسيون، البليس مع البليس، الموا مع الموا، من خلال لاباغاي دو ميزير باش نعرفوا بان لاليمونطاسيون اللي معطيانا هي هذيك.
وباش ما يكونوش مقلوبين لي كابل تيخصنا ديما نعرفوا لا كونتينيتي ديالهم، ديال الموصل الداخلي اللي هو غيكون عندنا البليس بطبيعه الحال في سي سي، وديال الموصل الخارجي اللي غيكون هو جي ان دي ولا لا ماسك كما كنسميوه ولا الموان. اذا نكافيو الكابل هو هذا. كما قلنا اما تنديكابيو بانسا ديكابي اللي هو هذا، او يمكن نديكابيو بالبانس. نحاولوا ما نقطعوش الكابل، ما نخليوش فيه لاطاس. ها هو هما كيمشوا كاين فرق ما بين انني نديكابي بالبانس وانني نديكابي. اذا الماتيريال تيلعب واحد الدور مزيان وتيسهل عليا حتى الوقت. اذا هو هذا غنقسم لي كابل وين. اذا كما قلنا هنا في واحد الجهه تنركبوا البي ان سي ونركبوا الكابل اليمونطاسيون في شمال هذا الجوك مال. هنا الا عندنا اليمونطاسيون انديفيديال اللي هي هذه، يمكن لينا نحلوا هذا الكابل هذا ونخليو الطول اللي عندنا اللي يمكن يدخل لهنا، ونقصوا هذا على حساب البلاصه اللي فيها الدي في ار. البلاصه اللي فيها الدي في ار غنديو لها هذا الكابل. اذا هذا غادي يدخل هنا وغادي يركب البليس في بلاصتو في البليس والموا في الموا كما تتشوفوا. عندنا هنا واحد جوج طوفه باقيين هنا. انا هاد حيت ديال حاجه اخرى. اذا ها هو بليس موا. اذا هذا واحد لاليمونطاسيون ا ديكوباج اللي فيها 4 ديال لي سورتي. تدخل 220 في لا باس طونسيون، وفي لا سورتي تعطينا لو تري باس طونسيون 12 فولت. 12 فولت تتقسم لينا على 4. اشنو اللي زايد هنا؟ زيد لا بروتيكسيون لا بروتيكسيون باغ دي سميتو باغ دي فيزيبل هما. وتيمكننا نتحكموا في لاليمونطاسيون في لو شيت دو طونسيون ديال لاليمونطاسيون بحيث اننا تنديرو ان باغي ميزور باش يمكننا نريغلو 12 فولت مثلا ديالنا ديريكت. ربما تكون شي دو طونسيون. هنا عندنا واحد الشيما ديالها والمسائل ديالها. وفي حالة ما الا تعضى علينا وما عندناش هادي تنخدمو بلاليمونطاسيون كما قلنا. الا عندنا مجموعه ديال الكاميرات تناخدو واحد الفيش فيه ميتي بريزما ميتي فيشمال. تيكون عندنا فيه فيميل واحد تيركب في هذا، وتيكون عندنا مجموعه 3 ولا 4 ديال المال تيمكن لينا نعطيهم المجموعه ديال الكاميرات اللي عندنا. ولكن تناخدو بعين الاعتبار لا طونسيتي ديالو. عندنا 4 الكاميرات ناخدو واحد ديال 5 امبير مثلا ولا ديال يمكن ليه يخدم لنا 4 الكاميرات حتى ل5 ديال 2 امبير غادي يخدموا به 2 ديال الكاميرات حتى ل3. ولكن ملي تنخدموا به 3 تنخدموا تقريبا بحال خدمنا او ماكسيموم ديالو، لان تيمكن يكون عندنا ان جيت دو طونسيون. ما نساوش لا ريزيستونس ديال الكابل، لان لا كاليتي ديال الكابل الا كانت ناقصه لا ريزيستونس ديالو تتزاد. اذا غيعطينا ان جيت دو طونسيون. ملي تنصيفطو 12 فولت في الاخر ديالها ملي غادي نعرفو تنصيفطو 12 فولت من هنايا في الاخر ديالها ملي غنعرفو غنلقاو اقل من 12 فولت، غنلقاو الله وصلت 9 ولا. مع العلم ان الكاميرات يمكن يخدموا ب 9 فولت، ولكن شكون تيخدم ب 9 فولت؟ يخدم بها الكابتور. تيخدم بها الكابتور اللي هو هذا الكابتور اللي هي العين ديال الكاميرا. يمكن لها تخدم ب 12 فولت واخا تكون ناقصه حتى 9 فولت. ولكن الوقت اللي تيوصل الليل وتتخدم هاد الماتريس ديال الليد اللي هي انفرا روج ملي تتكون اون فونكسيون، اذا حتى هي تابسوربي واحد لا طونسيتي، تاخذ واحد لا طونسيتي. الوقت اللي تيتزاد هذيك لا طونسيتي ديال هاد الماتريس وديال الكابتور، اذا تيولي واحد لو شيت زائد لا ريزيستونس ديال الكابل. اذا تتولي عندنا ان شيت دو طونسيون في لاليمونطاسيون، لان تتبقى تنزل قل من 9 ولا نزلت قل من 9 الفولت وعندنا واحد المسافه طويله. اذا ليماج غادي تكون ماشي بون كاليتي ولا ما تقطع لنا ليماج ولا بزاف ديال الحوايج ولا لو ترانسفورماتور غادي يسخن. اذا اكسيتيرا اكسيتيرا. اذا كما قلنا غادي نركبوا هذا لان غادي نحاولوا نخدموا ان ترانسفورماتور. اذا
هنا غنشوفو ديما البليس فين كاين والموا فين كاين. إذا غنركبو البليس، ها هو ها الموا. كان يمكن نركب انا غير هذا، نكون هذا موجدو هكا ونجي نركب هذا، ولكن من الاحسن باش نستافدو مزيان خصنا نتبعو حتى الاخر. اذا عندنا البليس هنا والموا، مع العلم انها تيمكن لينا نخدمو. عندنا واحد لافونتاج اخر، في بعض الاماكن ما تيمكنش يكون عندنا، ما تيكونش عندنا مثلا الكابل كواكسيال، ولكن عندنا مثلا الكابل انفورماتيك. اذا الكابل انفورماتيك تيمكن لينا نخدموه، وغادي نشوف الطريقه باش نخدموه. والكابل انفورماتيك كما تتشوفوا اللي هو هذا، غادي نستسمح نتكلم عليه قبل ما نكمل هذا، لان كاين اللي غيبغي يشوف الفيديو واحد شويه ويحيد، ماشي مشكل. اذا هذا غادي نشوفوه، هذا هو الكابل الانفورماتيك. وانا تنفضل في الكابل الانفورماتيك يكون بون كاليتي ويكون كاتيجوري 6، لان فيه كاتيجوري 5 فيه كاتيجوري 3. اذا يكون كاتيجوري 6. علاش كاتيجوري 6؟ لان كاتيجوري 6 علاش قلنا كاتيجوري 6؟ ها نتوما غادي تشوفوا كاتيجوري 6 تكون بون سيكسيون ويكون بون كابل كاليتي مزيان، بحال حنا عندنا في المغرب عندنا نيكسونس وانجيليك لي بون كاليتي، وكاينين دي كابل اخرين مزيانين، ولكن انا تنثيق في هادو تنضمنهم بالنسبه لي انا في المغرب. اذا كما تنشوفوا فيه فيه 4 بير، اي كل جوج ديال لي فيل مفتولين على بعضياتهم طورسادي، الكونديكتور طورسادي هما هادو، ومفوقين في كاتيجوري 6 مفوقين بهاد لا ماتيير، بهاد البلاستيك، حيت ما تيكونش واحد لانترفيرونس بيناتهم. لاليمونطاسيون يمكن لينا نصيفطوها في هذا مثلا الماغو، ونصيفطو لاليمونطاسيون ديال الثاني في هذا. يمكن لنا نصيفطو لاليمونطاسيون في واحد، اذا يمكن لينا اليمونطي بواحد 3 ديال الكاميرات الا عندنا غير مسافه قصيره. هذا انا تنهضر على لي كاميرا انالوجيك، على السينيال انالوجيك، ما تنهضرش على لي سينيال نيميريك ديال لي بي انترنت بروتوكول، ديال الكاميرا انترنت بروتوكول. ما تنهضرش على، تنهضر على لي كاميرا اللي تخدم سينيال فيديو ديريكت، يمكن لها تخدم في التلفازه، يمكن لها تخدم على حساب. اذا هنايا يمكننا نصيفطو اليمونطاسيون في هادو، يمكن نصيفطو اليمونطاسيون في هادو، نخدمو هاد الكاميرا هادي في هاد لي دو، ونخدمو هاد الكاميرا في هاد لي دو، ولكن يكون كاتيجوري 6 غيكون عندنا بون ايماج بون سميتو. وما غاديش نخدمو بكابل، لان لا عندنا جوج كاميرات غادي يمكن لينا نديو جوج كابليات من هذا، ولا عندنا كابل انفورماتيك غنديو هاد الكابل انفورماتيك وغنخدمو به هاد الجوج، غنخدمو به واحد الكاميرا، وهاد الجوج غنخدمو بهم الكاميرا الثانيه. تنجيو حتى الاخير ديالهم تنجيبو البي ان سي. كاين البي ان سي اللي فيه سميتو الكونيكتور بلي فيس، يمكننا نركبوه. ما كانش بلي فيس يمكننا نركبو واحد لا ليزون ديال الكابل، ويمكننا نسوديوه مع دايوس هادو، ولا نركبوه بدوطخ كونيكتور ونسكوتشيوه، ولا نديو ليه ان جيم تيرميك اللي تجمعهم ونخدمو بهم. انا خدمت بهذا الكابل في اماكن عديده وخدم ليا مزيان. اذا الى ما عندناش كابل كواكسيال يمكننا نخدمو بكابل كاتيجوري 6. هو كاتيجوري 3 ولا كاتيجوري 5 يخدم مزيان، ولكن قد يوقع فيه شي انترفيرونس ولا سميتو. المهم الاحسن نخدمو بهذا، تيكون واحد التداخل ما بينها وما بين المجال المغناطيسي ديال الكهرباء. اذا تما تيمكن لينا نبعدو غير لي كابل على بعضياتهم، لان لي كابل ديال ليماج ما خصهمش يمشيو مع لي كابل ديال لا باس طونسيون، بالاخص ديال البيسونس اش نعنيو بهم. مثلا لي كابل اللي غادي اليمونتي لنا كليماتيزور، الا عندنا دي كابل غادي اليمونتيو ان كليماتيزور، لان الكليماتيزور تيابسوربي واحد لا بيسونس اللي هي كبيره،
تكون مثلا 2 كيلو واط ولا 1 كيلو واط ولا 1.5 ولا 3 ولا اكثر، اذا غادي يكون واحد الانترفيرونس ما بين داك الكابل وهذا، واحد التداخل ما بين داك الكابل والكابل ديال سميتو، غادي يكون عندنا مشكل في ليماج. اذا باش نتفاداو تندوزو كل واحد وتناخذ واحد المسافه بيناتهم. اذا كما قلنا دابا هنا شنو نسيت هذاك المونشو، نسيت داك هذا تيرميك ما دخلتوش، ها هو حدايا ولا مشفتوش. اذا ديما نصدقوا هادو هما الاولين يضربوا. وديما تنرد بالي بان هاد الشبكه هادي ما يكون عندها حتى علاقه بالكونديكتور الداخلي، بهاد الموصل الداخلي. اذا غنزل هاد الشبكه ديالي هي، نشوف القياس ديالي، غناخد ها هو، غناخد هنا. ناسي كنا نستعملو هادي ديال الطوبه كابل ديال الانفورماتيك، ما نوصلوش للكونديكتور الدخلاني باش ما نقطعوش، باش يبقى مزيان. تنطوصا به نجمعو، نقص منو بالبانس. نركبو هاد لو بروش الداخلي اللي هو ديال، حيت ملي تنجمعو ما تيخرج عندنا حتى شي سميتو. اذا ها هو ركبناه، غناخدو البانس الجهه الصغيره فيه واللي مجموعه اللي هي هذه غتكون هي التحتانيه، وغنسيغيو الكابل، غنسيغيو هذاك اذا ها هو ركب مزيان. وانا تنفضل الكابل الجيد تيكون فيه داك الكونديكتور الداخلي سوبل مزيان. هو يمكن يخدم كابل كواكسيال ديال التي في، اي كابل كواكسيال ديال 75 اون تيخدم. وكما قلنا يمكن نخدمو الكابل انفورماتيك الا ما عندناش. اذا غنجمعو الشبكه نلقوها، ها هي ملي تيدخل هذا المونشو هذا خصنا نجمعوه. اذا حنا تيكون عندنا هنا الشبكه البلاصه خاويه، اذا غادي نجمعو غنجمعو ديالو. اذا غنسيغي هو كيما تتشوفوا ها هو. اذا غنرجع هادو، الا ما عنديش هذا تنقطع هادو بالمقص ماشي مشكل، وندير سكوتش. يمكن لي ندير السكوتش ندخل هاد لاكين تاعي اللي غندير. اذا هاد البانس غنحيدوه سالات المهمه ديالو. ها هو كيما تتشوفوا، وكاين في اشكال اخرى. هذا البانس ديال الكابل انفورماتيك، ولكن اللي تيركب فيه ال جي 11 وال جي 45. اذا كما تتشوفوا هذا الكونيكتور غنجمعو. هنا واحد القضيه خصك دير لو ميزير ديالك قبل ما تجمع الكابل، باش الا كان عندك شي مشكل وبغيت تقطع هذا تقطعو. اذا قبل باش نشوفوا، اذا غير تدير المونش وتتخلي هذا وتتخلي هذا ما تتجمعهمش كما درت انا، لان انا تقريبا متاكد. عندنا جوج طرق باش يمكن لينا نشوفوا هذا الكابل واش مزيان. الطريقه الاولى هو اننا غنديرو لاباراي كما تتشوفوا هنا. اذا درتها في الكونتينيتي، الا ملي غتكون عندنا بون كونيتي غيكون عندنا الصوناي، وغتكون هاد لا لومب هاد الفوايو غتشعل وغتعطينا لا كونتينيتي في الميزير ديالها. اذا هادو هما لي كابل. غنتاكد من لاباراي واش خدامه، واش بون فونكسيون. ها هي بون فونكسيون. غنشوفوا هذا الدخلاني ديال هنا مخصوش يعطينا ايميزير مع الموصل الخارجي ديال الثاني، اذا ما كيعطيناش ايميزير. وغنشوفوا الموصل الداخلي يعطينا الميزير ديالو.
اذا افون كونتينيتي ها هو شوف اذا مزيان خارجيا ما تيعطيش مع الداخلي. اذا هنا خارج ما غيعطيش، غيعطي مع الخارجي وما غيعطيش مع الداخلي مع الموصل الداخلي. اذا لاليمونطاسيون كابل ديالها مزيان. غنشوفو سينيال انالوجيك اللي غيمشي الاشاره الجيبيه. اذا الخارجي تيعبر مع الخارجي تيعطينا ميزه مع الخارجي اذا مزيان، وما غيعطيناش مع الداخلي اذا مزيان. غنشوفو الموصل الداخلي مع الداخلي اذا مزيان. اذا هذا الكابل مزيان. اذا انا اذا صوبت الكابل وعندي لي ميزه وصوبته عندي لتحت، اذا هذا الكابل غادي نجربو. اذا عندنا هذه نحيدو لاباغاي سالينا من لاباغاي مزيان. عندنا هاد الكاميرا هي الكاميرا ديالنا. هذا هو لا ليزون اللي صوبنا. هذا تيستو تيمكن لينا نتيستيو به في ملي تنكونو خدامين التركيب ديال الكاميرات، ونتيستيو به الا كنا خدامين في ريباراسيون ديال لي فيديوفون، وتيمكن نخدمو فيه بزاف الحوايج لان تيعطينا واحد لاتونسيون ديال 2 فولت. واخا هو انه تيتشارجا في لا شارج ديالو تياخد 5 فولت، ولكن تيعطينا 12 فولت هنا في لا سورتي كما تنشوفو. اذا هنا كما تنشوفو هاد الكوليكتور ما كيمشينا مع هذا، ولكن تنستعملوه هنا هاد الكوليكتور هذا اللي غيجمع بيناتهم. ها هو كما تتشوفوا، ها هي كاميرا خدامه. اذا الكابل مزيان كما قلنا. تيمكن لينا نجربوا به الكاميرا واش هاد التيستو تيمكننا نجربوا به الكاميرات واش خدامين عندنا ولا لا، قبل ما نركبوهم ونشوفوا حتى البوزيسيون ديالهم فين غادي يكون. قبل ما نفيكسيو الكاميرات يمكننا نجربوا في البلاصه ديالها. ها هو سون اليمونطاسيون، مع العلم اننا تيمكننا نعطيو اليمونطاسيون خارجيه لان دابا هذا هو الكابل. غنشوفوا داك هاد لو ترانسفورماتور اللي قلنا. ها هو غنركبوا الكاميرا في الكابل ديالنا اللي صوبنا. ها هو غنعطيو لاليمونطاسيون بلو ترانسفورماتور 12 فولت. ها هي وغادي نركبوه تيستور. ما غنعطيوش لاليمونطاسيون ديال التيستور. اذا كما تتشوفوا هو عطينا لاليمونطاسيون من هنا. ها الكاميرا عندنا خدامه مزيانه. مع العلم ان تيمكننا كاين مجموعه ديال لي كونيكتور بحال هذا. كاين كونيكتور بي ان سي ها هو فيه مال كاين فيميل كاين هاد الكونيكتور فيه البي ان سي من واحد الجهه وفيه الفيميل ديال الاسيه اللي تيركب في المال ديريكت في التلفازه في الفيش الصفر. نقلبوا على افي لونطري ديال الفيديو الا تكون صفرا. تيكون مثلا عندنا ديال الاوديو تيكون فيديو تيكونوا خارجين من التلفازه بحال هكا. ثلاثه ديال لي فيش في الاسيه تنمشيو نركبوا فيهم. تنقلبوا التيليكوموند على افي 1 ولا افي 2 تلقاو هذاك السينيال ديك الصوره تلقاوها عندنا في ليماج ديال التلفازه. يمكن هذه حتى هي تخاطر من الفيديو فون، من الكاميرا ديال الفيديو فون تناخذو وتنكون انا باك تنتفرج في اذاعه. الوقت اللي تيصوني عليا شي واحد في لابورت في الباب التيفي ديالي التيليكوموند بلا ما نوض للانترفون ولا الفيديو فون اللي عندي تنقلب افي 1 ولا افي 2 تلقى ليماج ديال البورت ديال الباب ديالي ولقى السيد اللي واقف في الباب تنشوف فيه شكون هو. بغيت نوض نحل ليه ولا نجاوبو غادي نوض، ما بغيتش نوض راني حور في الاختيار ديالي.
اذا هذا تيركب في البي ان سي وتيعطينا الفيش ديال اس هي الفيميل. اذا كما قلنا هذا الكابل غنعاودو، هذا الكابل هذا هو هذا، واحد الجهه تنركبوا فيه المال اللي هو الجهه ديال الفيش مال ديال لاليمونطاسيون اللي الجهه ديال الكاميرا. بطبيعه الحال غنركبوا فيه البي ان سي تيركب في الكاميرا. جمعناه بالبانس، درنا هاد الكين تيرميك باش نغطيو. الا ما عندناش هاد الكين كاين هاد المونشو، الا ما عندناش هاد المونشو تندير سكوتش ونقطعو هادوك هذيك الشبكه. الا ما غنديروش كين تيرميك نقطعوها ونديرو سكوتش ولا ندير سكوتش فوق منها ماشي مشكل. هنايا نصوبو هاد لاليمونطاسيون يمكن حتى هي نسكوتشيوها ونديرو سكوتش بيناتهم باش نفرقو بيناتهم ما يتلاقاوش، ميكونش عندنا كور سيركوي. في الجهه الثانيه تنركبو الفيميل فيش اليمونطاسيون فيميل مع البي ان سي. هنا هاد الكين تيرميك يمكن نسخنوها اما ببريكي ولا بلير شو الا عندنا فيها اير شو على حساب واش عندنا. ها هي دابا سخناها. هي كيما تتشوفوا هاد الجمعات مبقاش. دونك هادشي اللي عندنا. وقلنا تيمكن نخدمو بكابل انفورماتيك. كابل انفورماتيك تيمكننا الا عندنا مسافه قصيره نصيفطو اليمونطاسيون غير في واحد البير، ويمكن نخدمو به نرجعو السينيال بثلاثه بهاد لي ثلاثه ديال لي كونديكتور. هاد لي ثلاثه 3 بير اللي بقاو عندنا ممكن نرجعو، ولكن يكون كاتيجوري 6 ما يكونش كاتيجوري 5 ولا كاتيجوري 3. يكون كابل انفورماتيك بون كاليتي ويكون مزيان. اذا يمكننا نخدمو به، ويمكننا غندير به شي تجربه مع الجايه باش نخدم به كاميرات باش نشوفو ونجيب الكابل اللي يكون طويل. اخر حاجه هو ان هاد الفيش الاخراني اللي غادي يمشي للاتجاه ديال الدي في ار ولا سميتو، الا عندنا مثلا اليمونطاسيون، الا عندنا مثل هاد الاليمونطاسيون اللي هي فيها مجموعه ديال لي سورتي اي كوليكتيف، يمكننا نركبو فيها بعض الكاميرات. كاينه ديال 16 كاميرا وكاينه ديال 9 ديال الكاميرات، وكاين مجموعه ديال لاليمونطاسيون. الا كانت عندنا هذه ما تنحتاجوش نركبوا هاد الكابل هذا سميتو لو كونيكتور هذا فيميل. تنحلوا الخيط مزيان وتنقطعوا تنديو الكابل اللي غيمشي للدي في ار ولا غيمشي للتي في، وهذا تنجيبو تندخلو نركبوه ديريكت هنايا في البلاصه ديالو. هنا هذا بحال لو ترونسبور عادي، هو نفس هذا نفس لاليمونطاسيون هذه. اشنا هو الفرق بيناتهم؟ الفرق انهم كوليكتيف وهما دايرين شاك سورتي انديفيديال تتخرج لنا بروتيجي افيك با انفيزيبل. اذا مجموعه ديال لي سورتي مبروتيجين فيزيبل. اذا حنا اللي عندنا مثلا هذا تيخدم لنا بعض ديال الكاميرات. هنا لاليمونطاسيون تيدخل 220 فولت. اللي مهم عندنا هو اننا ملي غنبغيو نخدمو قلنا تكون عندنا ترانسفورماتور يمكننا نخدمو ديال واحد، نخدمو يكون فيه غير 1 امبير مثلا ولا 2 امبير خدمنا كاميرا وحده. الا عندنا اكثر من كاميرا وحده وعندنا هاد لو ترانسفور ما عندناش هذا، يمكننا نشريو واحد كابل فيه ميلتي كابل، فيه هاد الفيميل هذا، فيه هاد الكونيكتور فيميل تيدخل هنا، وفيه مجموعه ديال لي كونيكتور مال تيمكن لينا نركبوهم المجموعه ديال لي كابل ديال الكاميرا. ولكن ناخذ بعين الاعتبار لا طونسيتي ديال لو كورون يكون شاك كاميرا نعطيوها 1 امبير على حساب مثلا المسافه ديال اقل من 100 متر. شاك كاميرا انالوجيك عاديه نعطيوها 1 امبير، ولو ان هي يكون فيها مكتوب فيها مثلا 500 ملي امبير، لان ما نساوش حتى تجمع مثلا الكاميرا اللي مكتوبه فيها 300 ملي امبير ولا فيها 500 ملي امبير، ما نساوش بان عندنا واحد لو كونديكتور واحد الكابل مصيفطينو فيه مثلا 50 متر ولا 100 متر ولا 20 ولا 30 متر. ولكن تتبقى الاشكاليه ديال الكاليتي ديالو. الا كان بون كاليتي معليش، ولكن الا كانت لا كاليتي ديالو موفيز اذا غادي يكون مشكل. اذا غتزاد لا ريزيستونس ديال داك الكابل وتزاد لا ريزيستونس حتى ديال سميتو ديال لي كونيكتور اللي غتتركب.
قد ما تيكونوا عندك دوك لي كونيكتور لي راكوردمون تتزاد لي شي دو طونسيون في شاك كونيكتور ذاتيه، و او ميم طو تتزاد لي شي دو طونسيون ديال لا ريزيستانس ديالو عاده ديال الكاميرا. لان الكاميرا ليليا مثلا عندها هاد لي ماتريس ليد، عندهم هاد لو كابتور ما تيخليش هاد الماتريس ليد تخدم بنهار. اذا ملي تكون الاضاءه الفونكسيونمون ديال هاد الكابتور ما تيكونش، يكونوا طافيين. هما انفخار روج ما تنشوفوهمش بالعين مجرده، الا تنشوف يمكن نشوفو فيهم دي بوين روج، ولكن الا بغينا نشوفهم يمكن نديرو كاميرا اخرى ونشوفهم بانهم شاعلين دي بوين بلون، ولا تنشوفهم بالكاميرا ديال الهاتف تيبان لنا بانهم شاعلين بالليل. اما بنهار هاد الكابتور هذا تيقطع عليهم، ما تيخليش لاليمونطاسيون دوز ليهم. اذا ما تتكونش لا طونسيتي اللي تتكون بنهار اللي تتابسوربي الكاميرا بنهار ماشي هي اللي تتابسوربي بالليل، وهذا هو الفرق. اذا الكاميرا ملي تكون فيها مثلا 500 ميلي امبير يمكن لها تابسوربي بالنهار غير 200 ولا اقل على حسب ديال الكابتور ديالها اللي هو العين ديالها اللي تشوف فيها. هذاك الكابتور، هذا الكابتور مثلا هو اللي تياخذ هذيك 100 ميلي امبير ولا 200 ميلي امبير وهذا، ولكن هذا غادي ياخذ اكثر لان هذا فيه مجموعه ديال لي ليد، فيه واحد لي ماتريس ليد اللي تيمكن ليها تشعل كامله باش تعطي واحد، باش يمكن الكاميرا تشوف في الظلمه في الظلمه. ما نساوش واحد الحاجه بسيطه، هاد لي شاسي يمكننا نلقاوهم مع لي كاميرا، هادو تيتسموا لي شاسي، تلقاهم حتى في المسائل اللي تنشريو جديده، مثلا في حاجه شريناها جديده، شي راديو شي تلفزيون، تلقاو مع هاد لي ساشي مصغار ولا كبار، هادو تيتسموا السيليكا، وهادو اونتي ميديتي، وهادو تيكونوا الاكثريه الاغلبيه فيهم تيكونوا حتى في الكاميرات الداخل، ولا مثلا مع هاد لو ترونسبور تيكونوا مجموعين في واحد البلايصه مديالهم سكوتش ولا شي حاجه، علاش؟ باش داك الميديتي اللي غيكون تي ابسوربيوه هما تياخذوه. هذا هو المهمه ديال هاد السيليكا، مهمه مزيان الا كانت في الكاميرا الداخل، لان الكاميرا متعرضه للميديتي ومتعرضه لبزاف ديال الحوايج، حتى داك الماء اللي تيكون فيها الوقت اللي تتسخن وتتبرد. اذا نتمنى انني نكون تكونوا استفدتوا معايا من هاد المعلومات اليوم، وان شاء الله السلام عليكم.